بتحبوا إلكن شو بتعمل هالأمورة، كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة. بتحبوا إلكن شو بتعمل هالأمورة، كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة. ولا شو بتحبوا أحكي قولوا لي عن. تصحى أوام ترتب تختها وعبكير، تغسل وشها بدري وتضحك للعصافير، تفطر وما تنسى حليباتها مهما يصير، تبوس امها وعمدرستها دغري تطير. ولا شو بتحبوا احكي قولوا لي عن. وبتحبوا الكن شو بتعمل هالأمورة، كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة. بتحبوا الكن شو بتعمل هالأمورة، كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة. ولا شو بتحبوا احكي قولوا لي عن. تقعد منتبهة لدروسها في مدرستها، دايما تسمع شو ما بتحكي لمعلمتها، وقت الدرس تركز ما بتضيع وقتها، لما بتلعب ابدا ما بتأذي صاحبتها. ولا شو بتحبوا احكي قولوا لي عن. بتحبوا الكن شو بتعمل هالأمورة، كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة. قولوا لي بتحبوا الكن شو بتعمل هالأمورة، كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة. ولا شو بتحبوا احكي قولوا لي عن. وقت اللي بترجع عالبيت بتحضن بابا، على غرفتها بسرعة تبدل دغري تيابها، بعد الأكل تحل الواجب وتقرا كتابها، ما بتتأخر وقت النوم حبيبة بابا. ولا شو بتحبوا أحكي قولوا لي عن. وبتحبوا إلكن شو بتعمل هالأمورة، كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة. بتحبوا إلكن شو بتعمل هالأمورة، كيف بتقضي يومها معنا هالشطورة. ولا شو بتحبوا أحكي قولوا لي عن نينو. ولا شو بتحبوا أحكي قولوا لي عن. وبتحبوا إلكن شو بتعمل هالأمورة، كيف بتقضي يومها معنا.